حنا ما كناش نحوسوا على النتيجه، surtout عندنا ça fait 3 jours وحنا كيف كيف اللاعبين، نظن la cohésion ما كانتش يعني بنسبه كبيره اليوم. يعني هذه المقابله يعني هي اكثر منها تحضيريه، يعني باش le groupe يلقى la cohésion و les joueurs يوالفوا مع بعضهم et tout. Je pense le résultat تاع اليوم ما يهمناش، حنا نكملوا نخدموا باش نلقاو يعني تشكيله مليحه ان شاء الله، باش نطاميو les éliminatoires تاع الشان ان شاء الله. الفجر اليوم نظن كاع ال groupe كيف كيف. Je pense لازم نزيدو نديرو مقابلات وديه اخرى ان شاء الله باش يكون الانسجام يعني بنسبه كبيره. يعني ما بقالناش نلعبوا نطاميو les éliminatoires تاع le CHAN ان شاء الله. نظن ان شاء الله يكونوا في مقابلات وديه اخرى باش يكون يعني تكون لنا الفرصه يعني باش نوالفوا بعضنا، باش كي نونطاميو ان شاء الله. ان شاء الله ندخلوا في تربص البطوله. خلي كيفاش راح تكون البطوله هذه مع نهايه الموسم، مع la charge تاع les matchs اللي فاتوا؟ ايه، la charge تاع الموسم، mais c'est vraiment كيما الطاقم الفني عندنا programme باش نجوزو المرحله هذه. ما راحينش حنا ناخذوا راحه يعني في.